تريد قهوة محترمه من تجي شارع رشيد لازم تمر ببن الضيافة. بن الضيافة هذا المحل يصير قريب على البنك المركزي بشارع الرشيد. شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يخليك، اهلا بك، يا مرحبا. بيش تسوي القهوة؟ كله بلف. كله بلف؟ كله بلف، كله بلف. تشرب بلف، تدفع بلف. السلام. شلونك؟ حبيبي، شلون صحتك؟ يوميا تفتحون؟ يوميا من 6:30 ل 4، ما عدا الجمعة. هاي قهوة نيكاراغوا. ايه. كولومبي، برازيل. هاي تبيعها على الوزن؟ على الوزن. بيش؟ الكيلو مالته 24. 24 كيلو. ايه. 20 22. قهوة نستله. واكو شنو بعد؟ اكو كابتشينو ونسكافيه. اكو عادي ساده. عربية ومصري. كله على. تفضل. تسلم.